لا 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 ميلا، لا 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 تشيتي ميلا، لا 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 ميلا، ميلا. مين؟ لا ميلا، خلص. وهاي انا ميلا من الساعة 12 طالعين ولحد الآن خلصنا كل شغلنا بألمانيا القشرة، ولحد الآن ما مخلص الشغل. okay حبيبتي ميلا. أنا؟ ايه. وعندي هسه بعد راح نروح على السوبر ماركت، راح نتسوق على البيت. okay حبيبتي ميلا. والجو هواي حار، يعني الجو مصيبة بألمانيا، الحر مو مثل الدول العربية. ميلا ليش هاي هسه اشتريتيها؟ ليش راح تنقعيها بالمي؟ اشترت شعر بنات وتقول أوكل المي. يعني ما أعرف ميلا ليش هيك. خلاص ميلا، خلاص حبيبتي. يلا تعالي خلينا نروح بعد نتسوق من السوبر ماركت. لا. يلا ميلا. لا. okay حبيبتي. خلاص ميلا.